هذه فاطمة بنت عمي سعيد، درت عليه فيديو، يبيع جلبان وقت جلبان، يبيع تشين وقت تشين، يبيع المطلوع ويبيع الكعاك، فيه الدين كبير وفيه غبينه. مشينا فرحناه وعطينا مكتب الله سبحانه وتعالى، خلصنا الدين تاعه، واليوم غادي يجيبوا ابنته فاطمة، البركة تاع اليوم ان شاء الله باذن الله. يا رب الحمد لله، هي الخير كيف شباب؟ واه. بس كيما تبغيه. واه، دي فاطمة. فاطمه. نخير نخير هذا بالله تاع القران. عرفت تخير. الفرحة مرسومه في وجه فاطمه، سعادتك اللي فرحتها واللي دخلت الفرحة في وجه هذه الملائكه، هي فرحانة وحتى الكبش فرحان. سعادتك اللي فرحتها في هذه الايام المباركه، ربي يدومها، قولوا امين. هيا ما شاء الله، عجبك فاطمه؟ شباب. كل عام ندوك ما كنتش تخيري؟ ان شاء الله. ان شاء الله ربي يطول في عمرنا، وقولي للمحسنين جزاكم الله خيرا. ان شاء الله نشكم لا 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 الخيرة. هذه بنتنا الحلوة فاطمة قالت لي عمي اسماعيل عندكم دعاء. ايوه بسم الله. شكرا عمي، الله يحفظكم مرة. عمره ان شاء الله، ان شاء الله عمره ان شاء الله، انا وياك والاب تاعك ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله. صاي، والمحسنين شو تقول لهم هذا اللي فرحوك؟ لا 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 بيا، شكرا عليكم. اي بارك الله فيكم. هذا ما شاء الله.